السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعزائي الطلبة والطالبات السنة الأولى في الجامعة. غادي نحاول أنني نسربي باش نسالي هاد التمرين هذا. راه لحت لكم لي لونسي ديال ليكزارسيس في لاباج باش تخدموه، ودابا راه غادي نصحوه باش اللي عنده شي خطأ يستافد أكثر، يشوف يكتشف الخطأ ديالو من خلال هذا التصحيح ديال هذا التمرين. دونك اشنو تيقول لنا التمرين؟ قال لك سوا ان بارتيكول ام، يعني خذ ليا واحد النقطة ام فين كاينة طون لو روبير R O I G K، يعني عندنا هاد البوان ماتيريال في هاد الريفيرونسيال. دونك اول حاجه في الفيزيك انه حنا ما كاينينش في الماط باش نديروا الحساب، وانما كاينين في الفيزيك. دونك خاصنا نحاولوا نشوفوا داك الشيء بعينينا، نحاولوا نديروا التجربه. دونك اول حاجه قال لك انه روبير دونك اكس y z auquel est attaché les bases I J K. دونك هاد الجي هادي غادي نديرها الفوق، فوالا. قال لك سوا ان بوان ماتيريال في هاد الريفيرونسيال هذا، هنا عندنا لوريجين. دونك غادي ناخذ البوان ماتيريال ديالي هنا فين ما بغيت، انت خذها هنا، ولكن من الاحسن تاخذها هنا باش يكونوا باش تحاول انك ما تدوخش. ملي غادي دير الاسقاط هنا راه غادي يخرج لك نفس الشيء، غير ملي غادير الاسقاط هنا غادي يخرج لك هذا ها كاين لهاد الجي، يعني كاين لهاد الجي، يعني باش دير ليه الاسقاط تجي شويه غادي تلف. دونك حاول باش يجيك الاسقاطات ساهلين، يعني الا بغيتي دير الاسقاط هنا خصك عاوتاني غادي تلف هذيك. دونك اشنو غادي دير؟ غتحاول انك دير النقط يكونوا هنا باش ملي دير الاسقاط يخرج لك الاسقاط هنا ويخرج لك هنا. اما الا درتيه هنا غادي يخرج لك هنا وهنا ما غاديش يخرج لك. دونك حاول ديرها هنا. دونك البوان ماتيريال ام يعني حطيناها هنا. اشنو كيعني؟ كيعطيني صوره انني ملي حطيتها هنا يعني كاينه النقطه ديالي هنا وكاين هاد لاكس هذا بحال هكا. دونك النقطه كاينه هنا، بينما الا حطيتيها هنا ها المفروض عليك هاد لاكس هذا توجهه لديك الجهه الاخرى. دونك اولا لا بروجيكسيون دو ام بارابور ا ر ce n'est que la projection de m sur l'axe x et la projection de m sur l'axe y et la projection de m sur l'axe z. واش فهمنا؟ يعني الاسقاط ديال النقطه ام باش نعرف لا بوزيسيون ديالها، الاسقاط ديال النقطه ام على اكس والاسقاط ديال النقطه ام على ايغري والاسقاط ديال النقطه ام على زد. غادي ندير الاسقاط على زد وغادي ندير الاسقاط على اكس وغادي ندير الاسقاط على ايغري. فوالا. دونك هذه هي لو بوان ماتيريال ام. اشنو قال لك؟ روبيري بار سي كوردوني سيلندريك، ممعلمه بماذا؟ بلي كوردوني ديالها سيلندريك. اشنو هما لي كوردوني سيلندريك اللي كنعرفوا؟ اللي هما غو في اي زد. وشنو هما لي فيكتور يونيتير ديالهم؟ هما او غو او في او كا. لاحظ معايا انه كا ما كيتغيرش، لا بالنسبه للغوبير كارتيزيان ولا بالنسبه للسيلندري. كنقول لكم علاش، هادشي ديجا هضرنا عليه بعدا. المسافه اشنو هي هاد النقطه هادي؟ هي البروجيكسيون ديال ام بالنسبه لهاد البلون كامل، وبالنسبه على اكس راه هي هادي، وبالنسبه لايغريك هي هادي، وبالنسبه لو بلون هي هادي لانها كاينه وسط لو بلون. يعني هاد المسافه هادي هي غو، هاد لاكس هذا مع هاد اكس كيشكلوا لنا واحد الزاويه في اللي كتغير ماذا؟ بدلاله الزمن. وإلا دارت بحال هكا شنو قلنا؟ انه في الغوبير كورفيلين الا دارت البوان ماتيريال واحد الحركه بحال هكا، دونك راه كاينه واحد الفيكتور اللي هي طونجونتال لا تراجيكتوار. دونك بويسك ان هاد النقطه ام هنا كاينه الزاويه، وهاد النقطه ام غادي دير واحد لا روتاسيون، دونك غادي تشكل هاد الزاويه، وخاص تكون واحد الفيكتور طونجونت ليها اللي هي كتوجهها اللي هي او في. وبيسك عندنا اكس متبوع باي و ايغريك متبوع بالجي و زد متبوع بكا، فراه حتى هاد لاكس هذا ها اللي هو من او حتى لهاد النقطه هادي راه اكس اللي هو غو متبوع بواحد الفيكتور اللي هي او غو. فوالا. دونك هادو وهذه هي اش؟ هذه هي او ام، هذه هي لو فيكتور او ام. دونك هذه هي او ام. دونك لاحظ معايا انه باش تحدد الفيكتور بوزيسيون لام الا بغيتي دير الاسقاطات، ان اشنو هي هاد او ام هذه؟ ما هي الا او وهاد النقطه هذه الا سميتها لك اش و او و زد.
وشفنا الا سمينا هذه اش بريم. دونك انا غادي نكون مضطر انني نحدد لو فيكتور بوزيسيون. الا بغيت نحدد الفيكتور بوزيسيون مضطر انني نخدم نحدد لو فيكتور بوزيسيون اون فونكسيون ديال اش ديال السيلندر ياك، ومن بعد ديك الساعه نقدر نحدد الفيكتور بوزيسيون بالنسبه لي كوردوني بالنسبه للريفيرونسيال اي جي كا. دونك بالنسبه للبارتي الاولى قال لك اون كوردوني كارتيزيان دونك السؤال الاول تيقول écrire l'expression de vecteur de vitesse de EM، يعني le vecteur n'est pas vecteur vitesse، le vecteur position OM. دونك حدد لي le vecteur position OM فين en coordonnées cartésien. ما بغاهاش en coordonnées cylindriques ولكن بغاها en coordonnées cartésien. اشنو هما لي كوردوني كارتيزيان؟ هما x y z. اشنو هما لي كوردوني سيلندريك؟ هما غو او في او زد. لاحظ معايا ان الزد هنا زد وهنا y ولكن هنا كاينه في، وهنا كاينه غو ولكن هنا كاينه x. دونك لاكس اللي هو مشترك هو زد. علاش؟ لاحظ معايا ان الاحتماليه ديال الحركه ديال لو بوين ماتيريال ام، اشنو هما الاحتمالات اللي ممكن ديرهم البوين ام؟ يعني اشنو هما الاحتمالات ديال الحركه؟ اشنو هما الحركه اللي مسموح انها ديرها؟ طبيعه الحركه اللي مسموح لانها ديرها هي ان هاد البوين ام راه ممكن انها تدور بحال هكا. دونك بويسك انها دارت لا بروجيكسيون ديالها حتى هو غادي يدور، لان ام الظل ديالها هو هاد النقطه. الا دارت هذه كتبعها، دونك هذه كدور، هذه كتشكل، هاد الزاويه كتشكل تدير واحد الدائره. دونك عنده الاحتماليه انه يدور، عنده الاحتماليه انه يمشي من هاد النقطه لاكس زد، يعني يمشي بالنسبه للبوين لا بروجيكسيون ديالها ممكن انها تمشي من هنا حتى لوريجين او. هذه احتماليه ثانيه. الثالثه انها ممكن ان هاد ام هذه تطلع وتهبط. الا هبطت غادي تطيح في هذه النقطه هذه اللي هي السيرفاس اللي هي البلون، والا طلعت راه على الاقل المهم راها كتحرك في هذا الزد. دونك الاحتماليات اللي هما 3. داكوغ. دونك حنا كنعرفوا ان لو فيكتور بوزيسيون راه ممكن انني نجي غادي نقول لك ان لو فيكتور بوزيسيون او ام ياك اشنو كتساوي اكس اللي هي غو كوس دو في، هادشي شناه، و ايغريك اللي كتساوي غو سينيس دو في، وكذلك زد راه هو زد نيت ما غاديش يتغير. دونك اشنو غادي ندير؟ غو راه هو اغ، وبالنسبه لكوس راه كوس، وبالنسبه للسين راه سين. دونك هذه غادي نكتبها بحال هكا ما عنديش مشكل، لانه اشنو هذا واحد الباساج من اش؟ من الكوردوني سيلندريك للكوردوني او من الريفيرونسيال سيلندريك للريفيرونسيال كارتيزيان. ولكن حنا ما غاديش نزربوا بهذه الطريقه هذه، وانما غادي نمشيو بشويه نشوفوا منين جات. دونك اول حاجه كنعرف انه غادي نعلم هذه النقطه هذه باش، وهاد هذه غادي ندير زد هنايا، وهذه النقطه هذه لا بروجيكسيون ديال ام سور زد غادي نسميها اش بريم. وغادي نقول لك انه راه لو فيكتور بوزيسيون اشنو كتساوي؟ هذه المسافه هذه النقطه هذه راها خارجه عندي بحال هكا، وهاد اش هذه راه دايره بحال هكا. دونك او اش، وبالنسبه لاو ام هكا، وبالنسبه لاو اش بريم هكا. دونك هاد المسافه ما هي الا هاد المسافه زائد هاد المسافه. دونك غادي تولي هي او اش بليس او اش بريم. وشنو هي او اش؟ هاد المسافه هذه ما هي الا هاد المسافه اللي هي اكس متبوعه باش؟ متبوعه باي. هاد او اش راه ما هي الا غو بلس او اش بريم اللي هي كا، اللي هي زد متبوعه بكا. دونك زد متبوعه بكا. دونك هذه لو فيكتور بوزيسيون فين؟ في الغوبير سيلندريك. انا باش نحددها اون كوردوني كارتيزيان يعني ما خصنيش نلقى غو، ما خصنيش نلقى اورو، ما خصنيش نلقى. دونك زد راها في الغوبير كارتيزيان، زد في الكراب راه كوردوني كارتيزيان. بالنسبه لاورو لا. بالنسبه لهاد اغ هاديها، هاد غو هادي راه نقدر انني نسميها راه هي اغ، قالوا لي انها هي اغ. دونك انا ما عليا الا نحدد لا بروجيكسيون ديال، نحاول ندير ماذا؟ نحاول ندير
الاسقاط ديال هاد اورو هادي. دونك هاد اورو نحاول ندير ليها الاسقاطات. دونك نقدر نمسح هاد البارتي هاد، ما نقدرش نمسحها. دونك غادي نصغر هاد لاكس هذا نجيبو هنا. دونك لا بروجيكسيون de euro sur H sur le plan OX Y اشنو غادي تعطيني؟ هاد اورو، هذه هي اورو. الا درت لها الاسقاط على هاد اكس هذا، اشنو كاينه هنا الزاويه؟ الا درت الاسقاط هنا غادي نطيح في هاد لاكس، هاد لاكس محاذي لهاد الزاويه، دونك الكوس. دونك غادي نخرج في الكوس ديال تيتا دو تي اللي هي تيتا بلا ما نكتب ديك دو تي، متبوعه باش متبوعه بالفيكتور ديالها بلس الاخرى غادي تكون سينوس دو تيتا جي. فوالا. دونك نقدر نمسح هاد البارتي. عافاك، رسموها وانتم ديروا المساله قدامكم، ديروا الفيغور قدامكم. دونك اون رومبلاس l'expression dans l'équation, dans le vecteur position, on trouve H. هاد غو غادي اشنو هي غو؟ عطاوها لي في المعطيات سموها لي هي ار. دونك نكتبها. دونك او ام ايت ايغال غو سي ار. دونك او هي هاد التعبير هذا كوس دو في اي بلس سينوس دو في جي فوالا بلس زد كا. دونك علاش غادي نحصل لو فيكتور بوزيسيون؟ كيفاش غتولي؟ غتولي ار كوس في اي بلس سينوس ار سينوس في جي بلس زد كا. دونك هذه هي لو فيكتور بوزيسيون. لاحظ معايا اشنو هو السؤال؟ écrire l'expression de vecteur position aux coordonnées cartésiens. ها انت ها اي وها جي وهكا ها لي كوردوني. دونك بويسك هنا كاينه اي، دونك هذا كوردوني كارتيزيان اللي هو اكس. بالنسبه للجي هو هذا والزد هو هذا. دونك لي كوردوني دونك هذه هي الفيكتور بوزيسيون. غير باش نبين لك انه راه لو فيكتور بوزيسيون هي اكس كتساوي ار كوس في اي كتساوي ار سينوس في والزد راه هي الزد. علاش؟ لانها لاكس دو ريفوليسيون لو بوين ام كدور على لاكس زد. دونك هذا هو السؤال الاول، سي لا كيسيون نيميرو 1. دونك غادي نكتب لو فيكتور بوزيسيون ديالي، ها هي او ام كتساوي ار كوس اوميغا اي بلس ار سينوس اوميغا جي بلس زد كا. Voilà, c'est la question numéro 1. On va voir la question numéro 2. Quelle est la trajectoire décrite par la particule M par rapport à R? يعني اشنو بغا يقول لك؟ اشنو هو لا تراجيكتوار؟ اشنو هو المسار اللي كدير هذا البوان ام؟ يعني واش مسار دائري، واش كذا، واش مستقيم، واش الى غير ذلك. دونك انا ملي تلقى اون فونكسيون دو طون تنحاول نإليميني لو طون ونعوضو في إيكغيك، غتولي إيكغيك اون فونكسيون دو إكس ونعرف. بالنسبة لهنا ما كاين لو طون لا والو. دونك يكفي أنني نقول هنا عندي أون ولا أون
on pose x est égal r cos oméga, y est égal r sinus oméga, و z هو z. هذا z هو z، ما عندنا ما نديرو فيه، صافي حيد. z هو z. دونك دابا يكفي انه غادي ندير هنا او كاري، نرفع هنا او كاري، دونك غادي تولي اكس، دونك غادي تولي اكس او كاري بلس y او كاري ايت ايغال، هاد التعبير هذا اللي هو ار غادي نديرو نيشان او كاري، ار او كاري كوس في او كاري بلس ار او كاري سينوس اوميغا او كاري. غادي نحاول انني نحاول انني فاكتوريزي بار ار او كاري. كيسكو جوبتيان؟ كوس دو في او كاري بلس سينوس دو في au carré. Or, cos de phi au carré, on note, باش تبان, on note x كبيرة, grand x est égal à phi. Donc, اشنو غادي نحصلو؟ غادي نحصلو على cos de x au carré plus sinus de x au carré est égal à 1. واش كاينه ولا لا؟ دونك غادي نحصل على cos de phi au carré plus sinus de phi au carré est égal à 1. دونك هاد ليكسبريسيون غادي يمشي في حالته. الا عوضت هاد ليكسبريسيون باغ 1 غادي نحصل على اش؟ ليكواسيون ما عرفتش تتبان ولا ما تبان، ولا نكتبها الفوق. صافي غادي نقدر نمسح هاد ها نجي لهنايا. ليكواسيون دوفيان اش؟ غادي تولي اكس او كاري بلس ايغريك او كاري كتساوي ار او كاري، لأن كوس أو كاري في بلس سينوس أو كاري في est égal à 1. C'est l'équation de c'est l'équation de cercle ولا غادي نقول la trajectoire de M la trajectoire de M est circulaire de centre. ضروري ملي تقول لي سيركل خاص تقول دو سونتر اش دو سونتر او لوريجين ديالو او اي دو غايون. اشنو هو الغايون ديالها؟ ار اللي هو ديك غو دو غايون ار. Voilà. Donc, c'est la question numéro 2. Ça fait نمسح. نكتب la question ديالي هنا. Donc, 2 x au carré plus y au carré est égal à r au carré. لاحظ معايا راه باقي غادي يسولونا على لو غايون دو كوربيغ، راه هو هذا نيت. ان هذا هو الغايون. شنو هو الغايون؟ تيربط ما بين او و ام دونك حتى نوصلوا ليها. غير لاحظوا معايا ان ار هو غو، يعني لا يسولوكم على شي حاجه تقول ما عرفتش كيفاش ندير لها. دونك سي لا تراجيكتوار لقيناها. صافي غادي نمسح هاد البارتي. قال لك écrire l'expression de la vitesse par rapport à r en coordonnées cartésiennes. Donc, la vitesse, on sait que نعلم أن la vitesse بلا ما نقول le vecteur vitesse، le vecteur vitesse de point
M est égal, ce n'est que la dérivée de vecteur position. C'est-à-dire H, c'est-à-dire que V de point matériel M par rapport à R est égal à la dérivée de vecteur position sur D de T par rapport à R. حاولوا تجيبوها لهنا وكملوا. Donc V de M par rapport à R est égal. La dérivée de vecteur position c'est la dérivée لهذا التعبير هذا. Donc R constante ندير la dérivée نيشان R constante غادي يخرج بالنسبة لكوس دو في راه فاريابل بالنسبة لو طون دونك راه فاريابل دونك غادي تكون هي في بوان والكوس هو موان سين غندير لا ديريفي عاوتاني للكوس دونك موان سينوس دو في غادية مع اي بلس ار سينوس في راه غادي تولي في بوان سينوس سي كوس دو في غادية مع جي غادية مع جي بلس زد بوان كا دونك غادي نجي هنا اور في بوان سي ا تي كاري سور دو بريم لا ديريفي ديالها دونك هي ا دو تي فوالا بالنسبة لزد بوان ما هي إلا لا ديريفي ديال بي و بي كونستون دونك زيرو. Voilà. Le vecteur de vitesse devient V de M par rapport à R est égal moins R phi point هي A de T sinus de phi متبوعة ب I plus R phi point c'est A de T cos de phi J Z c'est 0. Donc finalement هذه هي la vitesse ديالنا. نقدر نمسح صافي غير سكرينيو باش نمسح لنا سبورة صغيرة. دونك غادي نجيبها لهنا لا فيتيس في دو ام بارابور ا ار ايت ايغال هنا عندي موان ار موان دون نعمل هنا بموان ار ا تي سينوس دو في اي بلس كوس دو في جي. هنا عملنا بالموان دونك هنا غادي تكون واحد الموان فوالا. On va voir la question. La question C. C'est la même question. Écrire l'expression de vecteur de vitesse en coordonnées cartésiennes, déduire son module en fonction de A, RT. يعني حدد الموديل ديال V en fonction de A, T A, T, R. يعني الموديل ما خصنيش نلقى فيه شي حاجه سميتها سينوس في ولا شي في ولا شي حاجه داكوغ. دونك هادشي اللي غنديرو. دونك لا كيسيون سي لا ميم كيسيون. D'autre part le module de M par rapport à R نقدر نكتبها هكا اولا نقدر ندير دوك جوج شروط وندير شرطه الفوق ندير الفيكتور على اين ما تيهمش. دونك هذه غادي نشرحها. دونك ار او كاري ا لان في ما هي الا لي كوردوني ديالها شنو هما هادو او كاري يعني الغاسين ديال هذه او كاري هنا راه فوالا هي هذيك الغاسين ديال هذه او كاري ملي غنشر زائد هذه في هذه او كاري. دونك ار او كاري ا او كاري تي او كاري سينيس دو في au carré
plus R au carré A au carré T au carré cos في او كاري. دونك لاحظ معايا هنا الا عملت راه غنحصل على سينيس او كاري كوس او كاري غتمشي غتولي واحد. دونك غادي نحصل على ار او كاري ا او كاري تي او كاري اللي هي ار ا دو تي. دونك لو موديل دو فيتيس دو ام بارابور ا ار لو موديل كيساوي ار ا تي. Voilà. On va voir maintenant la question numéro, c'est la question D. Exprimer l'abscisse curviligne S de T de M à l'instant T en fonction de R et phi, sachant que à l'instant T est égal 0, on a S est égal 0. يعني S de T بغيتها تكون en fonction de H de R et phi. يعني شي حاجة R زائد في ولا R فوا في ولا R sur في على أين هادشي اللي خصنا نلقاو. Voilà. On sait que donc on a S de T, ce n'est que le module de V de M. S de T ما هي إلا الموديل ديال V. شنو هو الموديل ديال V؟ هو H. هو R A T. Donc R دونك هنا دي دو اس لاحظ معايا دي دو اس كيساوي لو موديل دو في سور لو موديل دو في. دونك هي ا هي ار ا دو تي داكوغ. دونك دي دو اس دو تي ايت ايغال ار ا دو تي. هنا راه دي دو اس سور دي دو تي صافي. دي دو اس سور دي دو تي سي لو موديل دو في. واخا نديرو ليه هاد دي دو اس بحال هكا اولا دي دو اس سور دي تي غير باش نطلع هاد دي تي باش ملي ندير لانتيغرال تجيني منطقيه اكثر. دونك باش ما نجيش حتى لهنا وندير لك دي تي هنا وتقول لي منين جبناها. دونك راه دي دو اس سور دي تي دي دو اس دو تي كيساوي ار ا دو تي دي دو تي. دونك on introduit quoi? On introduit l'intégrale. Qu'est-ce que j'obtiens? J'obtiens S de T est égal RA. شنو هو l'intégrale ديال T؟ هو T au carré sur 2. T au carré sur 2 plus واحد la constante S0. Or T au carré sur 2 fois A c'est phi de T. Donc S de T شنو هي R phi de T plus S0. Dans les conditions initiales à l'instant T est égal 0, on a S de T à l'instant T est égal 0 est égal 0. Donc finalement qu'est-ce que j'obtiens? S de T est égal R phi de T. لأن S ملي غادي نعوض هنا بالزيرو رجعوا لي لهادي S 0 بغينا نحدو هاد الكونستانت à l'instant T est égal 0 كتساوي R A T اللي هي 0 sur 2. هادي كاملة مشات للزيرو وقال لك à l'instant T est égal 0 راه S est égal 0. دونك هاد التعبير هذا غادي يمشي للصفر غتولي S de 0 est égal 0 وغادي نحصل على هاد التعبير. دونك راه S de T est égal à R phi de T. Voilà. غادي نشوفوا دابا en coordonnées cylindriques. En coordonnées cylindriques. اشنو قال لي؟ قال لي في السؤال لان هذه بارتي 2 هذه لا بارتي 2 سي لا بارتي 2. هادو هما الاسئله ديال لا بارتي 1. دونك لا كيسيون نيميرو 1 لا كيسيون نيميرو 2 لا كيسيون نيميرو 3 et la question numéro 4 او لا ا بي سي على حسب داك التمرين. دونك البارتي الثانيه غادي نسميهم انا بارتي 1 وغادي نقول لا كيسيون نيميرو 1 اشنو تيقول لنا. تيقول لنا لا كيسيون نيميرو 1 écrire l'expression de vecteur position en coordonnées cylindriques. وهذه راه ديجا شفناها اللي هي لو فيكتور بوزيسيون راه حددتها في الاول اللي هي غو او غو بلس زد كا avec
rho est égal à R et Z est égal à B. Donc, le vecteur position OM est égal à R au rho plus BK. Voilà. دونك ها هي غادي نجيبها لهنا عاوتاني. ها هي غادي نجيبها لهنا. نقدر نحتاجها، ما بغيتش نمسح، نقدر نحتاجها. دونك ار اورو بلس بي كا. ماشي هي حتى لهنا. هبطا وهبط. على لهنا. دونك نمسحو. écrire l'expression de vecteur vitesse de M par rapport à R. يعني بغينا لو فيكتور فيتيس. بلا ما نقولو نسيكو كذا كذا غادي نجيو ندير ثانيا في دو ام بارابور ار est égal la dérivée de OM sur D de T. دونك لا ديريفي ديال هاد ليكسبرسيون هذا كامل اللي هو ار او ار بلس بي كا. دونك هاد ار قالوا لي كونستانت. دونك ار او ار اشنو هي او ار؟ لا ديريفي دو او ار دو اورو sur D de T plus la dérivée ديال B 0. donc R la dérivée ديال اورو ديجا شناها؟ قلنا ان la dérivée ديال اورو sur D de T راه هي في بوان او في، وقلنا la dérivée ديال او في sur D de T قلنا انها هي موان في بوان اورو. هاد جوج خصنا نكونوا عارفينهم. donc D de اورو sur D de T c'est في بوان او في. دونك نقدر نعوض في بوان بالتعبير ديالها. كنعرفوا ان في بوان هي اش، كنعرفوا ان في بوان هي ا تي كاري سور 2. لا ديريفي ديالها هو ا تي. دونك غادي تولي ار ا تي او في بوان كنعوض في بالتعبير ديالو كندير ليه لا ديريفي. دونك غادي نحصل على هاد التعبير هذا. دونك هذه هي لو فيكتور. غنمسحها حتى هي. Donc, la vitesse de M par rapport à R est égale RA de T E phi. وفعلا هاد الشيء اشنو قلنا حنا؟ X au carré Y au carré R. Donc, le point M تدير واحد السيركل، كدير واحد الدوران. دونك لاحظ معايا ان السرعة دائما تتكون مماثلة للحركة ديال لو بوان M. ولو فيكتور اورو لو فيكتور او في كدور معاها. لاحظوا معايا بلا ما نزيد نعلي اكثر ان هذه هي الزاويه. دونك ملي غادي تدور كاينه واحد او في غاديه دائما تتكون طونجونت على تراجيكتوار دائما. ولا فيتاس قلنا ان دائما حتى لا فيتاس تتكون طونجونت على تراجيكتوار. دونك فعلا انها لا فيتاس هنا راه غاديه مع او في. دونك لا فيتاس هنا غاديه مع او في، وقلنا ان راه لو بوين ماتيريال تدير دوران، ولا فيتاس راه غاديه طونجونت ليها وراه طونجونت مع اورو. دونك راه لو فيكتور في مع لو فيكتور اوميغا راه غاديين في نفس لو سونس. دونك راه كونفوندي. دونك راه هذه صحيحه. فوالا. دونك حنا كاينين في دوران. Voilà. La question en coordonnées cylindriques, déduire son module. يعني بغينا نحدو الموديل ديالها. Donc le module de V de M par rapport à R c'est le racine ديال هاد التعبير هذا ديال لي كوردوني ديالو او كاري اللي هي R A T او كاري او كاري او كاري اللي هي اش؟ اللي هي R A T. Donc le module ديال V le module de V de M par rapport à R est égal à R à T. هذه البارتي الثانية وهذه البارتي كاملة الأولى. احنا بدينا تنضيقوا علينا. دونك la question B. Déterminer le vecteur unitaire tangente et normale à la trajectoire de M. لاحظ معايا انه هذا هو الكوردوني ديالنا، هذا هو السيلندر،
هذه هي البوان ماتيريال ام، كدير واحد السيركل، وهذه هي المسافة غو، وهذه هي او غو، وهذه هي اش، هذه هي او في، وهذه هي الزاوية. بالنسبة تي اللي هي طونجونت، قال لك انه نحدوا هذا الفيكتور انيتير اللي هي طونجونت. شكون هي الفيكتور اللي طونجونت؟ طونجونت ا كوا؟ طونجونت ا كوا؟ طونجونت ا لو بوان ماتيريال، على طونجونت على لا تراجيكتوار دو بوان ماتيريال ام، يعني مماسه الحركه ديال ام، مماسه طونجونت على تراجيكتوار، مماسه لي المسار. دونك هاد طو هذه عندها نفس المسار مع في. دونك من هنا غادي نقدر نحدد طو، لانه قال لك تما في السؤال ديتيرميني طو. دونك باش نحدد طو غادي نقول اون سي كو اش في دو ام بارابور ا ار، اللي هي عباره عن فيكتور ما هي الا الموديل ديالها، المقدار ديالها كامل غادي مع واحد الفيكتور طو. انا بغيت طو، دونك لو فيكتور دو ام بارابور ا ار سور الموديل ديالها. اشنو هو لو فيكتور؟ ها هو اللي هو هاد طو هادي، دونك اللي هي ار ا دو تي سور ار ا تي، سور ار ا دو تي، او هادي او في دونك ار ا تي غتمشي غادي تولي طو هي او في. وراه فعلا لانه الحركه ديال ام كدير دوران، وهاد او في قلنا انها طونجونت ليها، وراها فيكتور انيتير، اوتو راه كنعرفوها فيكتور انيتير، وقال لك راها طونجونت على تراجيكتوار، دونك راه هي هادي نيت. دونك طو راه ما هي الا كتلعب الدور ديال فينيت، دونك طو هي او في. دونك هذه هي طو كتساوي او في. فوالا. دابا غادي نمشيو نحدو لا كيسيون اللي هو لي فيكتور طونجونت اي نورمال ان. دابا ان كاينين جوج ديال الطرق، غادي ندير الطريقه الاولى لا ميثود 1. اشنو تتقول؟ كنعرف ان طو ان بي هادو كورفيلين ياك، لانه اصلا ملي غادي نشوف داك السيلندر من الفوق بحال هكا كنشوف ديك الدائره، فراه الا كانت السونتر ديال ديك الدائره الا تحركات ام بالنسبه للسيلندر بحال هكا، دونك راه حنا في نفس الوقت راه ممكن ناسوسي ليها واحد الغوبير اللي هو غوبير بلون، يكون واحد الغوبير بلون اكس ايكغيك، وراه كتلعب نفس الدور ديال الكورفيلين تمايا. دونك ماشي بالضروره غادي دير هذا المسار، فراه حتى المسار الدائري كتقدر تحسبه. فوالا. دونك كنعرف ان طو فيكتوريال ان كتساوي بي، وكنعرف ان فيكتوريال بي كتساوي طو، وكنعرف ان بي فيكتوريال طو راها كتساوي ان. هادو معلومات. شنو هي بي نورمال؟ لاحظ معايا ان هاد طو هادي غادي تكون غاديه بحال هكا، غادي تكون دايره بحال هكا، دونك غادي تكون غاديه هكا، وبالنسبه الا كانت غاديه هكا بالنسبه لان غادي تكون نورمال ليها، دونك كتشوف هكا، دونك ان غاديه هكا، دونك لاحظ معايا ان غاديه هكا، اوطو طونجونت على تراجيكتوار دائما غاديه معاها. وكيفاش غادي تكون بي؟ غادي تكون هكا. وشنو كاين في هذا الاكس هذا؟ كاين زد، لانها كدور على الزد، دونك زد اللي هي الفيكتور ديالها اللي هي كا، دونك راه كا هي بينيت، دونك اللي هي كا هي بينيت، دونك كا فيكتوريال طو اش ايتيغالا ان. دونك هاد ان فيكتوريال اش، هاد ان فيكتوريال ان كتساوي كا فيكتوريال اش فيكتوريال طو اللي هي اورو. دونك طو اللي هي اورو، دونك يكفي انني ندير هاد كا هادي. شنو هي كا؟ نحدد كا شحال كتساوي، هادي شويه طويله واحد شويه، دونك كا هي 0 اش 1، وبالنسبه لهاد او في راه هي 0 1
زيرو، يعني أنه هنا نقدر ندير البرودوي فيكتوريال. لاحظ معايا هاد لا ميثود الأولى طويلة واحد شوية. دونك ان غادي تساوي ك اللي هي 1 0 1 أو 0 0 1 ك فيكتوريال اش فيكتوريال 0 1 0. دونك هنا غادي تكون اي، هنا غادي نخدمو بأوغو، وغادي نخدمو هنا بأوفي، وغادي نخدمو هنا بكا. دونك عندنا هاد لاكس ديال أوغو، لاكس ديال أوفي، لاكس ديال كا. دونك اشنو غادي تساوي هادي؟ غادي نخبيو أوغو، دونك 0 0 0 0 1 في 1 1. دونك ناقص 1 غادي مع اش؟ غادي مع أوغو، موان بالنسبة غادي نخبي هذا هنا 0 هنا 0. دونك 0 غادية مع أوفي بليس بالنسبة الكا غادي نخبيها تدخل ليا 0 0. دونك غادي نحصل على موان اش؟ موان أوغو. دونك لاحظ معايا أن هنا عطاتني ان عطاتني راه هي موان أوغو. لاحظوا معايا أوغو، لاحظوا معايا دابا أوغو، والله إلا تلفت ما عرفت منين. هذه لا ميثود ماشي بالضروره تعرفها، ماشي بالضروره، خصك تعرفها وخصك تركز تفهمها. دونك اشنو عندي انا؟ هذا هو السيلندر ياك، وعندنا هذه هي اوغو اللي كنا قلنا ياك، وهذه هي اوفي ياك. هاد اوغو شوف فين كتشوف لهاد الجي، وقلنا ان طو راه غاديه مع اوفي، يعني بجوج كونفوندي، الاخرى طونجونت الاخرى حتى هي طونجونت، ولا فيتاس حتى هي طونجونت على تراجيكتوار. دونك ان كتساوي موان اوغو، يعني كتشوف لهاد الجي، كتشوف لداخل. وفعلا انه راه ملي كندير واحد لا تراجيكتوار بحال هكا اللي تيكون طونجونت على تراجيكتوار، تتكون واحد لو فيكتور طونجونت على تراجيكتوار، هذا تيكون غادي ديريجي فيغ لو سونتر. دونك هذا غادي ديريجي فيغ لو سونتر، اوغو غاديه من لو سونتر لبرا. دونك موان اوغو، دونك راه لو فيكتور ان كتساوي موان اوغو. غادي ندير واحد الطريقه اخرى، غنمسح هذه. دونك لاحظ معايا طو ياك، طو سكالير طو اشنو كتساوي؟ هذه هي واحد، ولكن خص تعرف ان راه لا ديريفي ديال طو سور دي تي راها بيربونديكولير ا طو. هذه راها بيربونديكولير ا لا ديريفي ديالها، لان الا درتي لا ديريفي لهذه غادي تحصل على ان. دونك راه كنعرفوا ان طو راها عموديه على لا ديريفي ديالها. دونك اشنو هي لا ديريفي ديال طو؟ لا ديريفي ديال طو راه عموديه على طو. وشكون هو اللي عمودي على طو عاوتاني؟ عموديه عليه ان. دونك هاد طو راه كونفوندي مع دي دو طو سيغ دي دو تي. دونك راه ان او لا دي دو طو سور دي دو تي ما هي الا الموديل ديال دي دو طو سور دي دو تي غاديه ليا مع ان، غاديه مع ان. دونك دي دو طو سور دي تي ما هي الا الموديل ديال دي دو طو سور غاديه مع ان، ماشي طو، غاديه مع ان. دونك هادشي اللي غادي ندير انا. اون سي كو راه شناه في لا شابيتر ديال السينيماتيك. اون سي كو لا ديريفي دو طو sur d de t est égal le module de d de t sur d de t غادي مع n. انا شنو بغيت n. دونك n شنو غادي تساوي؟ غادي تساوي d de t sur d de t على الموديل ديال d de t sur d de t. اشنو هي طو؟ هاد دي دو طو سور دي دو تي طو هي دي دو اورو سور دي دو تي. دونك هي دي دو اورو هي دي دو اوفي سور دي دو تي. والموديل الموديل ديال دي دو طو سور دي دو تي فين هي؟ هذه هي طو، هنا عندنا واحد. دونك الموديل ديالها هي واحد. فهمنا؟ الموديل ديالها هي شحال؟ هي واحد، لانه عندنا طو ما هي الا هاد الكوردوني واحد غادي مع اوغو.
هادي غادي مع طو. دونك لا ديريفي ديال طو، لا ديريفي ديال طو سور دي تي، الموديل ديال لا ديريفي ديال طو، يعني الموديل ديال لا ديريفي ديال اورو سور دي دو تي. فوالا صافي نقدر نمسح الفوق. والله الا خفت لن نحتاجها، ولكن ماشي مشكل، مغامرة نغامرو. دونك ان اشنو هي دي دو اورو سور دي دو تي؟ كنعرفوها هي في بوان، هنا دي دو او فيها سي موان في بوان دي دو اورو. وشنو هي هاديها؟ هادي ما هي الا الموديل ديال دي دو اورو سور دي دو تي. فين هو دي دو اورو سور دي دو تي؟ ها هو. دونك راه دي دو اف، دي دو اف يا ودي، دي دو اف سور دي دو تي ما هو الا موان في بوان اورو. واش كاينه ولا لا؟ الموديل ديالها شحال كيساوي؟ الموديل ديالها هو اش؟ هو هاد، هو غو بوان.